السلام عليكم. في الفيديو اللي فات شفنا كيفاش نصنع ان دوسي بارتاجي ما بين ويندوز ويوبنتو مصبوب على الفيرتوال بوكس. المشكلة وين اني وقت اللي نسكر اليوبنتو اللي مصبوب على الفيرتوال بوكس ونعاود نحله ما عادش نلقى لي الفيشي ou bien لي دوسي بارتاجي نتاعي. هنا باغ اكزومبل الدوسي هذايا وكي نحله نلقاه فارغ، ما نلقاش فيه لي فيشي بارتاجي. اوكي، دونك الحل شنو؟ ان الكونفيغوراسيون تولي تصير دو فاسون اوتوماتيك، ان حبر ما نحل الويندوز بليتو حبر ما نحل اليوبنتو نتاعي الكوماند سيدو ماونت موان تي انسي دو سويت، هذيك تصير لها اكزيكيوشن دو فاسون اوتوماتيك. باش نجم نخدم بالطريقه هذيك لازم فما حاجه لازم نعرفوها اللي هي شنية، اللي هي ان اللينكس فيه دي نيفو ديكزيكيوشن. دي نيفو ديكزيكيوشن، النيفو اللي قاعدين نخدموا فيه حنايا هذايا سي لو نيفو 5. نيفو 5 معناها رانا نخدموا en utilisant l'interface graphique, en utilisant le réseau et ainsi de suite. Ok, bon هما فما 7 نيفو، من نيفو d'exécution 0 حتى نيفو d'exécution 6. 0 par exemple niveau d'exécution 0 معناها le système d'exploitation نقولوا par exemple راهو باش يتسكر. اوكي، نيفو 1 معناها راهو السيستم d'exploitation باش يتحل en mode mono utilisateur. نيفو 2 معناها راهو السيستم d'exploitation باش يتحل en mode ملتي utilisateur، اما من غير ما ياخذ الريزو، من غير sans prise en charge des fonctionnalités réseau و et ainsi de suite. Bon, les niveaux d'exécution وين نلقوهم احنا؟ les niveaux d'exécution نلقوهم في وسط ال ETC لهنايا. اوكي، وين موجودين في وسط دي دوسي. لي دوسي شنو اسمهم RC0 معناها نيفو ديكزيكسيون 0 1 2 ainsi de suite. bon احنا قلنا نيفو ديكزيكسيون اللي قاعدين نخدموا به بار ديفو نتاع اليوبنتو هو نيفو ديكزيكسيون 5. اوكي، انا حشنا بالدوسي هذا نيفو 5. واش معناها نيفو ديكزيكسيون؟ نيفو ديكزيكسيون معناها فما دي فيشي، فما دي سيرفيس باش تصير لهم اكزيكسيون حبر ما يتحل السيستم. اوكي، باغ اكزومبل في 5 نيفو ديكزيكسيون 5 لي سيرفيس هذوما او بيان لي بروغرام هذوما باش يصير لهم اكزيكسيون وقت لي السيستم قاعد يتحل، ولا وقت لي السيستم يتحل يصير لهم اكزيكسيون دو فاسون اوتوماتيك من غير ما يتدخل ليوتيليزاتور او بيان لادمينستراتور نتاع السيستم ويعمل لهم اكزيكسيون هو نو، وحدهم باش يصير لهم اكزيكسيون. معناها احنا شنو نجمو نصنعوا فيشي ونجو نحطو لهنا ونقولوا ان حبر ما يتحل السيستم باش يصير له اكزيكسيون اوتوماتيكمون. اوكي، هو في الاصل ما يتحطوش لهنايا لي فيشي ou bien les programmes d'exécution. هذوما ce sont كان تلاحظوا كاي الفلاش ce sont des liens symboliques معناها ce sont des raccourcis. اوكي، هذوما ce sont des raccourcis. des raccourcis لشنو؟ des raccourcis دي فيشي موجودين في وسط دوسي اخر. الدوسي الاخر اللي هو اسمه شنو؟ الدوسي الاخر اسمه init.d. اوكي، الدوسي الاخر اسمه init بوان دي باش نلقوه هنا زاد في نفس ال ETC. باش ندخلوا نشوفوا اش موجود في وسطه init.d.
bon باش نكتب لهنا init.d init.d هذايا بون اش موجود في وسطها init.d موجود في وسط دي فيشي. اوكي لي فيشي هذوما اللي سو سون دي سيرفيس نسموهم زاد سو سون دي سيرفيس هذوما باش يصير لهم اكزيكيوشن. اوكي باهي معناها انايا نحب الكوموند نتاعي سيدو اب ماونت انسي سويت يصير لها اكزيكيوشن حبر ما يتحل السيستم، ما نقعدش اشاك فوا نعاود نكتب فيها. نجي نصنع الفيشي تاعي لهنا نحطه لهنا ونعمل له لين في وسط rc.5 rc5.d. اوكي دونك عارف باش نعمل نحلو التيرمينال. اوكي بون باش نتعدى اون مود روت نكتب سيدو اسو نكتب المباس نتاعي. اوكي باش ندخل لهنايا باش ندخل init.d دونك نكتب init.d وين موجود على etc init.d. اوكي باش نافيشي اش موجود في init.2 هذوما هما نفسهم هذوما. اوكي باش نصنع فيشي باش نستعمل ليديتور جي اديت فيشي باش نسميه بارتاج. اوكي ليكستنسيون باش نستعمل ليكستنسيون sh. اوكي بون لهنايا جيس نستنى شوي باش تحل جي اديت باش نكتب الفيشي نتاعي باش نكتب في وسطه لهنا bin sh on va utiliser sh لهنا باش نعمل الاكزيكيشن تاع الكود نتاعي اللي موجود في وسط البين ونكتب الكوماند من غير ماونت بالطبيعه خاطر بار ديفو الاكزيكيشن باش تصير اون مود روت باردون من غير سودو خاطر الاكزيكيشن باش تصير اون مود روت. نكتب ماونت موان تي في بوكس نفس الكوماند هذيك في بوكس اس اف فيشي الدوسيي ريبيرتوار نتاع الدوسيي وين باش مع شكون باش نربطها مع هوم وليد بيرو. اوكي شيرد دوسي شيرد نعمل انريجسترمون انريجستري نسكر الفيشي نتاعي. اوكي نعاود ls هاهو الدوسي بارطاجي الفيشي partage point sh لازم نعطيه le privilège d'exécution en utilisant la commande chmod 755 755 اسم الفيشي partage.sh ls. bon هذا هي الفيشي. تو باش نعمل لين سامبوليك. كيفاش نعمل لين سامبوليك؟ en utilisant ln. ok moins s pour dire symbolique. تعرفوا ان ثم deux types de liens en Linux, les liens symboliques et les liens physiques. Ok bon ln moins s لهنايا هذايا partage.sh اللين سامبوليك وين باش نحطها في وسط etc في وسط rc5.d نيفو ديكزيكسيون 5 اللي حاجتنا بيه. باش بالطبيعة هذايا باش نقول اس باش نصنع لين اس 0 par exemple 2 اس معناها ستارت 02 c'est un numéro نعطي اي نيميرو. اوكي واسم الراكورسي باش نقول بارتاج. اوكي اس 02 بارتاج. اوكي انتري. اوكي باش ندخل نشوف اسكو ليان سامبوليك تزاد ولا لا. etc init باردون rc
5 عندي ls. بون اهو لهنا الفيشي راكورسي تاعي وبيان اللين سامبوليك لهنا زاد. اوكي. دونك حتى واش باش نعملو، باش نجربو الفيشي الكود نتاعنا يخدم ولا لا. باش نسكر التيرمينال تاعي، نقول له فمي التيرمينال باش نسكر هذوما، نعملو ديماراج للسيستم نتاعي. نثبت الساعة لهنا فارغ. اوكي. لهنايا باش نسكر، نعملو ديماراج ديماري. اوكي. لهنا السيستم نتاعي تحل. اوكي. عمل ديماراج، نكتب المود باس نتاعي. جست نستنى شوية. اوكي تحل السيستم. on va vérifier إذا كان الكونفيغوراسيون اللي عملتها خدمت ولا لا. نورمالمون وقت اللي نحل الفيشي بيان دوسي شارد باش نلقى فيه لي فيشي لي دوسي بارطاجي اوبارافون. دونك نحل. اوكي. هنا من غير ما عاودت عملت كونفيغوراسيون جديدة، جيست الكونفيغوراسيون صارت دو فاسون اوتوماتيك وقت اللي زدتها في النيفو ديكزيكسيون 5. اوكي. الطريقة هذه مش كان باش نعمل مونتاج اوتوماتيك نتاع دي فيشي، مي اذا كان تحبوا بروغرام تعملوا له اكزيكيوشن بار اكزومبل حبر ما يتحل لينكس، نجموا تستعملوا الطريقة هذه. معناها هم الاكثر يستعملوا فيها بور اكزيكيوتي لي سيرفر، بار اكزومبل سيرفر ويب. اول ما يتحل بار اكزومبل سيستم ديكسبلوطاسيون لينكس، كان يوبنتو كان ريد هات كان اي حاجه، اوتوماتيكمون باش تصير اكزيكيوشن للسيرفيس نتاع السيرفر ويب نتاعنا، وباش تصير له اكزيكيوشن باش يخدم دو فاسون اوتوماتيك من غير ما يقعد ليتيليزاتور او بيان لادمينستراتور يخدم فيه مانويلمون. اوكي. اي ميرسي. اذا كان فما اسئله نجموا تكتبوها لي في الكومنتات.